بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، إذا أراد الإنسان أن يعيش حياة السعداء، راحة البال، انشراح الصدر، فعليه أن يجتهد في أن يصلح هذا القلب ليكون سعيدا. طريق سعادة الإنسان هو إصلاح هذا القلب. هذا القلب فيه معاصي كثيرة قد يغفل عنه كثير من الناس، وكما يقول ابن القيم رحمه الله: معاصي القلوب أشد خطرا من معاصي الجوارح. النفاق معصية من معاصي القلب، الكبر معصية من معاصي القلب، العجب بالنفس، الغرور، الحقد، الحسد، سوء الظن بالله عز وجل، سوء الظن بالناس، القنوط من رحمة الله عز وجل، اليأس من روح الله سبحانه وتعالى. هذه أمراض خطيرة ومعاصي عظيمة تكون في القلب. كيف يعيش الإنسان سعيدا إذا استخرج هذه الأمراض؟ فسعادة الإنسان إنما تكون في سعادة قلبه. وكيف يسعد هذا القلب وهو مليء بهذه الأمراض المهلكة المحبطة للأعمال؟ ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: 3 مهلكات، وذكر منها شح مطاع، وهوى متبع، وإعجاب المرء بنفسه. فأقول ينبغي أن نجلس مع أنفسنا ومع قلوبنا، نقف وقفة صادقة، وقفة محاسبة، وننظر ما هي معاصي القلب الموجودة في هذا القلب، ونحاول أن نستخرج هذه المعاصي، ونحاول أن نعالج هذه المعاصي بالوسائل الشرعية. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجنبنا جميع المعاصي صغيرها وكبيرها، إنه سميع مجيب. والله أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد.